بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنبدأ نشرح الدرس الخامس للصف الأول الإعدادي. الدرس الخامس بيتكلم على ضرب حد جبري في حد جبري أو مقدار جبري. إيه هي الحدود الجبرية؟ كنا خدنا الحدود الجبرية إن لو جينا قلنا مثلا إن 2x ده كده بنسميه حد، أو لو جينا قلنا مثلا 3x أس 2 ده كده بنسميه حد جبري، أو لو جينا قلنا مثلا 5x y ده كده بنسميه حد جبري. طيب المقدار الجبري الفرق بينه وبين الحد الجبري ان بيكون في علامة زائد او ناقص، عبارة عن حدين او اكتر نجمعهم او نطرحهم، زي مثلا 5y زائد 3x ده كده بنسميه ايه؟ بنسميه مقدار جبري. قبل ما اخد ان انا اعرف اضرب الحد الجبري في الحد الجبري، انا هراجع الاول على قاعدة الايه؟ الاشارات. كنا قلنا الاشارات لو انا عايز اضربها، اننا لو الاشارات متشابهه بنقول موجب، لو الاشارات مختلفه بنقول ايه؟ سالب. معنى لو انا بضرب في موجب في موجب الناتج بيطلع لي بالموجب عادي. طيب لو بضرب سالب في سالب برضو الناتج بالموجب. طيب لو موجب في سالب الناتج بيطلع بالايه؟ بالسالب. هنا الاشارات مختلفين فالناتج هيطلع لي بالسالب. هنا نفس الكلام، سالب في موجب هيطلع لي بالسالب. فلو جيت قلت لك مثلا عايز اضرب 2 اكس عايز اضربها في 5 اكس، الناتج هيطلع لي ايه؟ علشان اضرب الحد ده في الحد ده بضرب العدد في العدد والمتغير في المتغير. طب هنيجي نضرب العدد في العدد، الاتنين هضربها في الخمسة. 2 في 5 بكام؟ 2 في 5 ب10. وهنضرب المتغير اللي هو الاكس في المتغير التاني اللي هو شبهه. بس خلي بالك احنا خدنا قاعدة الضرب، قلنا في الضرب بنعمل ايه؟ بنجمع الأسس. فهنا أس واحد المفروض، وهنا الأس واحد برضو بس ايه؟ ما بيتكتبش. فهنجمع الأسس دي، واحد واحد 2، فهيدينا اكس أس 2. طيب لو جينا قلنا مثلا اكس تربيع في 2 اكس تربيع، هنا هنعمل نفس الكلام. هنا هنجمع ايه؟ هنجمع المفروض ان انا بضرب المعامل في المعامل. طب المعامل هنا مش موجود فالناتج هيطلع لي 2 عادي زي ما هي. وهنضرب المتغيرات في بعض، اكس اس 2 في اكس اس 2 هنجمع الاسس بتاعتهم فالناتج هيطلع لي اكس اس 4. المثال الاول بيقول لي اوجد ناتج كل مما ياتي. السؤال الاول بيقول لي 5 ايه اس 3 عايز اضربها، هنا في علامة فيه بس ما بتتكتبش، سالب 2 ايه اس 5. علشان نضرب دول قلنا هنضرب المعامل في المعامل والمتغير في المتغير. هنضرب المعامل في المعامل، 5 في سالب 2 قلنا هنا موجب في سالب بسالب، وخمسة في 2 بايه؟ ب10. وهنضرب المتغيرات في بعض، قلنا لما نيجي نضرب المتغيرات في الضرب بنجمع الأسس. فأنا هجمع 3 زائد 5 يديني 8، فهتبقى ايه أس 8. هنعمل هنا نفس الكلام، المفروض ان انا هضرب المعامل في المعامل. المعامل هنا سالب 7 هضربها في الاتنين، سالب في موجب بسالب، واتنين في 7 ب14. وهنضرب المتغيرات في بعض، a أس 2 في a أس 4 قلنا في الضرب بنجمع الأسس فهتبقى a أس 6، جمعنا الأربعة مع الاتنين. طيب هنا البي أس 3 في حاجة شبهها؟ لا، فهتفضل زي ما هي b أس 3. سؤال رقم 3 بيقول لي عايزين نضرب الحدين دول في بعض. هنعمل نفس الكلام، اول حاجه نضرب الاشارات، سالب في سالب بموجب، فالناتج هيطلع لي هنا بالايه؟ بالموجب. هنضرب ايه؟ 8 هنضرب 8 في 3 ب24. اكس اس 2 في اكس اس 2 هنجمع الاسس هيدينا اكس اس 4. واي في واي اس 3، خلي بالك ان الواي طالما ما عليهاش اس هيبقى اس ايه؟ واحد، هيبقى 1 زائد 3 4، يبقى واي اس 4. المثال الرابع عايزين نضرب 3 حدود في بعض. هنعمل نفس الكلام، هنضرب اول حاجه المعاملات كلها في بعض. هضرب الاربعة في الاتنين في الاتنين، 2 في 4 ب8، 2 في 8 ب16. وبعد كده نضرب الاكسات. طب هنا اكس اس 2 وهنا اكس اس 1، هنجمع الاسس فهيدينا اكس اس 3. هنضرب الواي في الواي برضو، واي اس 1 وهنا اس 1 هيدينا واي اس 2.
الفكرة التانية معانا بيقول لي ضرب حد جبري في مقدار جبري. هنا قلنا الفرق بين الحد والمقدار ان ده كده 2 ام، ده كده حد، انما هنا ده مقدار. طب ليه مقدار؟ عشان فيه زائد او ناقص. طب علشان اضرب الحد ده في المقدار ده، قلنا لما بنيجي نضرب هنا بنستخدم خاصية توزيع، فهضرب الاتنين مرة في التلاتة ام، ومرة 2 ام، مرة كمان في الخمسة. دي كنا بنستخدم خاصية الايه؟ التوزيع. الاتنين ام لما اضربها في 3 ام، قلنا هنضرب المعامل في المعامل، 2 في 3 ب6، وهنضرب ام في ام هيدينا ام تربيع. هنضرب برضو الاتنين ام مرة في الايه؟ في السالب 5. 2 في سالب 5، اول حاجة موجب في سالب بسالب، و2 في 5 ب10. وهنضرب الام، مفيش حاجة نضربها فيها، هتفضل زي ما هي. المثال التاني بيقول لي سالب 3 اكس، هضربها في المقدار الجبري ده كله، فهنضرب سالب 3 مرة في الحد الأول، ومرة في التاني، ومرة في التالت. سالب 3 اكس هنضربها في 7 اكس، أول حاجة سالب في موجب بسالب، 3 في 7 ب21، وإكس في إكس أس 2 هيدينا إكس أس 3. هناخد برضو السالب 3 اكس هنضربها في سالب 5 اكس، أول حاجة سالب في سالب بموجب، 3 في 5 ب15، وإكس في إكس يدينا إكس تربيع. هنضرب برضو سالب 3 اكس في الاتنين، أول حاجة سالب في موجب بسالب، و3 في 2 ب6، والإكس مفيش حاجة أضربها فيها فهتفضل زي ما هي إكس. السؤال رقم 3 بيقول لي عايزين نضرب الأربعة A B في المقدار ده كله. برضو هنعمل نفس الكلام، هناخد الأربعة A نضربها مرة في الأول، ومرة في التاني، ومرة في التالت. أول حاجة 4 في 3 ب12، A في A هيدينا A تربيع، B في حاجة أضربها فيها؟ لأ، فهتفضل زي ما هي B. هناخد برضو الأربعة A نضربها في الحد التاني، 4 في 5، أول حاجة نضرب موجب في سالب بسالب، 4 في 5 ب20. A في حاجة أضربها فيها؟ لأ، فهتفضل زي ما هي A. B أضربها في B أس 2 هيدينا B تكعيب. هناخد برضو الحد ده نضربه في الحد التالت، 4 في 3 ب12 موجب 12، A في A هيدينا A تربيع، B في B هيدينا B تربيع. مثال رقم 3 بيقول لي اختصر لأبسط صورة. 2x مضروبة في 3x ناقص 1 زائد 3x مضروبة في x زائد 1. عشان أبسط دي في أبسط صورة، قلنا هناخد ده نضربه في القوس ده، وهناخد برضو 3x نضربها في القوس ده كله. فهناخد 2x هنضربها مرة في 3x، 2 في 3 ب6، وهضرب x في x هيدينا x تربيع. هناخد برضو 2x نضربها في الاتنين، أول حاجة موجب في سالب بسالب، و2 في 2 ب4، والإكس مفيش حاجة أضربها فيها فهتفضل زي ما هي، زائد. هناخد برضو 3x نضربها هنا مرة وهنا مرة، 3x في x هيدينا 3x تربيع، 3x في 1 هيدينا برضو نفس 3x. طلع للمقدار ده. خلي بالك ان المقدار ده ممكن يطلع لي فيهم حدود شبه بعض. طب زي ايه مثلا؟ زي سالب 4x وال3x، دي كده بنقول عليها حدود متشابهة. مين تاني متشابهين؟ ال3x تربيع والx تربيع. ليه؟ علشان نفس الأس ونفس المتغير، فهنا دول الحدود دي متشابهة. فأنا هنا هجمع ده مع ده، وهنجمع سالب 4x مع 3x. 6x تربيع زائد 3x تربيع هنجمع. خلي بالك ان في الجمع بجمع المعاملات بس، ماليش دعوة بالأسس. هيبقى 6 زائد 3 9، فيبقى 9x تربيع. وسالب 4x وموجب 3x هنا الإشارات مختلفة، فهنعمل ايه؟ إشارة الكبير
سالب، وهنطرح 4 ناقص 3 1، يبقى 1 ايه اكس، اللي هي ممكن نكتبها اكس. كده انا حطيت المقدار ده في ابسط ايه صورة. ثم اوجد القيمة العددية للمقدار الناتج عند اكس تساوي 2. معنى كده ان الاكس ب2، فانا هشيل الاكس دي ونعوض مكانها بايه ب2. انا هفضل هسيب المسألة كلها، كل اللي انا هعمله هشيل الاكس دي اخليها ب2، واشيل الاكس دي واخليها 2، فيبقى 9 في شيل الاكس وخليها 2، هيبقى 2 أس 2 ناقص الإكس اللي هي ب2، ونطلع الإيه الناتج. أول حاجة 2 أس 2 دي ب4، 4 في 9 36، 36 هنقص منها 2 هيدينا 34. أو ممكن أطلع الناتج بالإيه بالآلة. مثال 4 هنا بيقول لي أوجد في أبسط صورة المقدار الجبري الذي يعبر عن مساحة الجزء المصادر. ده كده مستطيل، عشان أجيب مساحة المستطيل بتساوي الطول في العرض. طيب هو الطول مديني كام؟ الطول مديني 3 اكس ناقص 2. طب والعرض 2 اكس، فانا هضرب 2 اكس في 3 اكس ناقص 2 ونطلع الناتج. قلنا هنضرب ده مرة في الأول ومرة في الإيه في التاني. 2 اكس في 2 اكس، 2 في 2 ب4، اكس في اكس هيدينا اكس تربيع. وهنضرب 2 اكس مرة في الإيه في السالب 2. أول حاجة سالب في موجب بسالب، و2 في 2 ب4، وإكس هتفضل زي ما هي. كده أنا جبت مساحة المستطيل ده. طيب هنا نفس الكلام، هنا أنا عايز أجيب برضو مساحة المستطيل ده كله. طيب هو الطول بكام؟ الطول مديني الجزء ده ب A والجزء ده ب2B، فالطول كله هنجمع 2B زائد ال A. طب والعرض إيه؟ البي. طب عشان اجيب المساحة هنعمل نفس الكلام، هنضرب الطول في الايه في العرض. الطول اللي هو هيبقى 2 بي زائد ايه، جمعنا الطول كله ان هو بيتكون من القطعة دي كلها. طيب والعرض، العرض عندي بي، فهنضرب في بي. عشان اضرب في بي قلنا هناخد البي نضربها مرة في الاول ومرة في التاني. بي في 2 بي هننزل الاتنين، وبي في بي هيدينا بي أس 2، وهنضرب بي في الايه هيدينا A B أو BA، مش هتفرق بالنسبة لي. وبكده درسنا هيكون خلص. يا رب تكون استفدت. متنساش تعمل لايك وسبسكرايب عشان يوصلك كل الدروس بتاعتنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.